مساء الخير عليكم الزلف الاول مرحبا يسونا على شين ولا ماما الى في السقيب وراكم تد الفيديو جديد. السقا نروح في مزيرث نروح نزو شي طوح يفابون ناكل شي طوح تيشيرت فوالا سورتو تيشيرت ثنايريث زعما تيشيرت ثنايريث الساعه مليح مليح الدواء ولا ما نتقوحو ما نسعو قوحو نغ كي لي زاسماتيك تو سا ثلها تندز تنر داخل نشطح تمللت اتنشكني سينو ضاغن ترمت داخل الزيت ترم تيشيرتني داخل الزيت تسوم في الزيت ني فوالا انا كنت تيشيرتني تنايري الساعه مليح مليح دوا بارابور على التيشيرت كي نتصون يظن قلت لكم رحت البحيره باش نغرس الثوم وتاني الفول. على بالكم هاد الثوم تاع يناير عندها كما قلت لكم مليح مليح نفع ومليح الكحه ومرض الربو. قلت لكم ديروا هذا الثوم اللي نغرسوا دوكا تاع يناير في البيض ولا وتاكلوها هكاك ولا ديروا شويه في الزيت تاع الزيتون وتخلوها 15 يوم 20 يوم باش تطلق كاع المنافع تاعها ومن بعد بعد الشر علينا نجمعوها ومن بعد الشر الا مرضنا بالكحه ولا ناخذوا ملعقه من هذاك الزيت تاع الثوم فوالا. دوك هنايا راني نغرس في هذاك الفول فوالا انا كنت دنتينو فغاثني وراك ندي حوضان باسكو يوار واش راكي ذاك زوران تيشيرت تا وقت ندي حوضان مذ فاوناكي فغير كانت ثنزوق كان كاكي باسكو الا ياكل فصل وكل هي راسن دونك سي بور سا فغير ديك الساعه كل فصل ناس عاود راك تزوث لا تنشخخ كان كي كرواشل توجور كثنتزوق تما ندش كيثن باسكو ما تخدم داك ندي حوضان تي وعار نكور بلوس باسكو حيلاقي وعرني كنت داك تاوي مثل ندي حوضان يوعر مليح تزامت كان بلي شحال يقود يوثرو غفور يقور وشال وتزميض وتقزمض كما قلت لكم ساسفوا بزاف اللي ما كاش المطر. شوفوا كيفاش الارض راهي عطشانه وجافه. وهنا دوكا راني كملت هذاك الكاري تاع الفول ودوكا راني وليت للثوم. انا كنت نتورا ذاك يقليك فيها كاريني يفاون اثورا نقلو غلق دار التيشيرت ثانيه اثن خدمه غسف اثورا فوالا قلت الرغ التيشيرت ثانيه زين تورا داغن نكفاس كزمورنا دنو غال مازيرت يوعر واش يمولي الخساره على ثلاثه راه التيشيرت ني داخليه يعني التيشيرت ني تزقوخ العاليه تين تمورث النفس انشات النفس جمعت الزريعه. قلت لكم هذا الثوم زريعه تاعي زريعه تاع لاني باسي النص منها كليناها والنص الاخر جمعتها زريعه ولا تشوفوا لا كنا ما تشوفوا لا واقي ديفيو ديجا ثاني مغي ماشي خلاقي قمي تنصير تتشخخ كان داخلكي فوالا اثر غتخجيطيس فوالا تولي متى شحال يوعر تغير ماشي الشتوى تغير ماشي دي الشتوى نتنقش اثنني ولا نروح غادي تبعو مشي شنيا مزواره غدار ذاكيا يوفيا غداني ولا نروح اثنا غير تعاس ذاكيا. قلت لكم هاد القطعنا وين نروح يتبعنا ما من البحيره لقانا مينوش مينوش يتفرغ ده مزيرت ورا يعني قميص
هو دوكا راني وليت للدار و فوالا غسلت يديا وبدلت ومن بعد راني دخلت الكوزينه فوالا باش ندير لهم اون تارت بانان. حبوا ياكلوا لا تارت بانان اليوم. عندنا شويه تاع البنان وقلت وعلاش من شكون ياكلهم شكون اللي اللي ما ياكلوهمش. كاين جوج ولا ثلاثه. فوالا قلت علاش ما ندير لهمش اون تارت ياكلوهم كاع ياكلوا كاع هذيك لا تارت تاني. فوالا نستخدمهم تما. نا كنت لان ثلاثه بنانين كخام انواه تيتشن انواه يقيمن. فوالا انا غاس مقر هكا غاتي تخدم لا تارت بانانا كي ديك الساعه نشر كل ديك فوالا علاش البيستون ولا شنو ما فكر وهذا يقيم. سينون دابيتود ما يجي شطوح كان يقلن الحاجه شطوح نكوني ما يوثتشينات يعني تنفضو يوث تفجر تركلي جامد جغيون يولا سكر واحد خاطين واقي تقشيش ناقي تقشيش واقي مشطوح واقي مقارنه لا يوثتشينات اتفضونك فتيكل لا يوث بانان تنفضو سي دي بتي مورسو كل يوم هذه الدمه مارسوني سي كوم سا اساكي لين ثلاثه بنانين ني غاسن اختارت ني غاسن ما فريمون نفضو شطوح ما فريمون نتي تخدم على تارتو بانان اختار نند ماما تنخدم خدمتي د لا تارتو بانان كا تنشوك فوالا. كاينين واجد القانون بوخاميو سي كوم سا. فوالا ثورا دنوغا لا تارتيغينا بو اكلي خدمه داكي 125 غرام لا مارغارين. اني غاس 3 طنجاوين سكر كلاص بيان سور لا قد ساديم سكر كلاص نيا. اني خدت طيفت كان كثمشتي تحسن الملح. اني غاس 2 طنجاوين نزيت فوالا اثورا غادرويغوك بيان كوك الخليطه كيوكلي. قلت لكم راني درت 125 غرام لا مارغارين وزدت 3 ملاعق تاع السكر كلاص السكر المسحوق ودرت قرصه ملح مع ملعقتين تاع الزيت وراني درت شويه تاع لافاني فوالا. وندير دوكا بيضه كامله نخلط كلش داكي راني غنشطح لافاني راني غاستمللت نسخل دوك الخليطه كي كنا هكا هذا الصغن جيت كان كتفيح لك مشال من داك باتور سلفوين الصغن جيت كنا كنتي هو فوالا. ثورا اسرنوغ الفارينه شطوح فوالا دمغ لا باسوار نينو داكي ذا الملحني غير ساري الملحني بدرا كنت ديجا الديبي بو اسرنوغ الكاس امزوارو من الفارينه اسرنوغ الكاس ويسين من الفارينه توجور فوالا. اسرنوغ نص طرونجيث لا ليفور شيميك خميره كيميائيه مي فريمون ثقه ممثلني كان كاع باسكو ونفغرا تشوف بالك تشوف لا باتيغي جوست نا زعما مثل ديما اون بانسي لا ليفور شيميك فوالا. قلت لكم راني دارت 2 كيسان تاع الفارينه وزدت لها نقدر نقول لكم قرصه تاع الخميره كيميائيه ولا نص ملعقه صغيره تاع الخميره الكيميائيه. وهنايا راني زدت الكاس الثالث تاع الفارينه ودوكا ما نديروش كاع هذاك الكاس الثالث راني درت نص من هذاك الكاس حتى تتلملنا هاد العجينه. اذا هنايا راني درت لي هاد العجينه 2 كيسان ونص تاع الفارينه فوالا. عطيت لكم المقادير مضبوطه. راني غد الكاس ويستريثا غير انا غنخدم كان نفس كان الكاساكيا صافي لا باتيغيز ميم تديني مثبويه سين الكيسان ذا النص من الفارينه اكزاكت سين الكيسان ذا النص الفارينه. مقرم ثورا غنمشي تصبح لا باتيغينس الا قاتيلي فوالا تصبح تلقوا غنتكم ثاقيه فوالا. هنسكني غو كنت داكي غنمشي اشحال يثبوا سي الكاسني ويستريثاني غا كنت نفس الكاس كان يسارني فوالا. ثورا مقنم امشي تخدم لاباتيكي مشي كلا قد الصباح ثورا غتجي الريف اروح هكيغ المول ني داك نثرا المول طاخت فوالا. استخدم شطوح لا مارغارين استانو شطوح
الفارينه نستخدم شطوح الزيت وكل شطوح الفارينه كني كنتي هو اذا كي قلاد روح غداوي غاساشينيس واش راه عاونا غير مانيو. فوالا قلت لكم راني درت راني دهنت شويه بلا مارغرين ولا بالزيت هذا المول تاع لا تارت ودرت له شويه تاع الفارينه. ودوكا جبت الساشي باش نعاون بها روحي. دوكا ناخذ هذيك العجينه باسكو درت حبيت ندير لي ميني تارتلات ومع هذيك لا طارت الكبيره. دونك راني قسمت هاد العجينه لجوج. فوالا راني نفتح في هذاك النص. فوالا نفتحها هكاك بالرولو بيان سور توجور نعاون روحي بهاد لي دو ساشي باش ما تفتحليش هاد لاباط. ها ثاني غنكون وباش تاني يسهل ليا كي نرفدها ما تطيحليش. فوالا سورتو للمبتدئات دائما نخمو على المبتدئات. نيا كنت عاون غيماني وسي ساشي ناقص لي دو ساشي ياكي انا ولا كنا كنت يسهل امشي تسرفد مثكا غثاه هكني يكتفطو يا راير كليا. فوالا هاته نرفديتي تسهل وتيزي مراير كلي ثورة تنقع ذاكيا ذي المولاكيا هثاه اتيد نسالي كي تنقع ذاكيا وكسي فاسننا. ودوكا راني سقمت هادي دوك نولو لهادو لي ميني تارتلات تاني كيف سي لا ميم شوز. فوالا هذه خلاص هذه كيفاش خرجت. ودوكا ندير في هذو لي تارتلات نجيب شويه تاع العجينه فوالا ونمشيها في هذو لي تارتلات. نا كنت تواثقي ثم قران تاكي ذاين نكفات سورا غاد نسوجد لي ميني تارتلات تاكيا اد نطف كان شي طوح لاباط تاكيا ومن بعد اتنخدم كاكيا كي المولاكي لي ميني تارتلات تاكي. فوالا هذا السنف كنسيس نتا كاكي لا فورم سودا نتا كان كي قات نسلحه يثاه. فوالا ماشي كتسوالي مثل ذاكيا الزايد نيا كثري نتا كاس هذاه يثورا ذاكيا غادي ندم اون فورشيت ومن بعد انا نقر الفون دو تارتاكينا. فوالا راك ناخذ تشوفوا يرا باسكو نبغى تشوف. قلت لكم دوك بالفرشيطه نديروا لها هكا ثقب باسكو ما حبيناهاش تتنفخ. فوالا ونديروهم يطيبوا. نا كنت دورا ميت نكفيو كاكيا غتسنى دبونت نروحو نوجدو هذيك الكريمه. دوكا راني درت بيضه وزدت قرصه ملح ودوك نزيد 4 ملاعق تاع لا مايزينا. فوالا نخلطهم ومن بعد نزيد اونتر طون كنت راني غليت شويه تاع الحليب مع 5 ملاعق تاع السكر. اللي تحب الحلاوه دير 5 واللي ما تحبش الحلاوه دير 4. فوالا تاع السكر. ومن بعد كي غلا هذاك الحليب راني نحيت الكاس منه ودوك نزيدو لهذا الخليط. فوالا هاوليك هذاك الكاس نزيدو لهذاك الخليط فوالا ونحرك هكا. الا حبيتو ديروا كلش بارد في بارد تاني تقدروا. فوالا ني كنت كذا قليس وجد غد ثمن الليل ترني غاس القرصه من الملح ناخذ طفت من الملح ومن بعد رني غاس 4 غنجاوين لا مايزينا ومن بعد دو ميم طون اقلي لي الصبغ ديف كياكيا اري غاس داخلو في كياكيا مثفغم ثيزط اتخدم 5 غنجايين سكر مثفغم تويتي زيد مليح تخمم 4 كانت غنجاوين سكر ومن بعد ميديويزا كويفكيه قد كسغ الكاس 6 تخلط غير الخليطه قد تخلط شي طوح ميدي خلط كل خليط نيا كليا تسميره كلش كل خليط نيا كوثي تسميره غا داخل يفكيه يحمن. فوالا ابري عاود غثاره غا الغاز. فوالا اثرقوغ شويه لما نولات سوغال لا كريم. فوالا تزور لا كريم نيا ومن بعد تدنكس. فوالا قلت لكم كي نخلطوا هذاك الكاس تاع الحليب الدافي
في هذيك لا مايزينا والبيض، ومن بعد نزيدو كاع هذاك الخليط لهذاك نص ريتله تاع حليب، ونخلطو كلش على نار هادئه حتى تولي كريمه ثقيله. فوالا، ومن بعد نحيوها ونخليها على جهه، نغطوها بالفيلم اليمونتير ونخلوها على جهه. اونتر طون نقطع هكا اون رونديل هذا البنان. كنت ميت بوا هكا لا كريمنيا اتنغوما كيس الفيلم اليمونتير الا قد حز الفيلم اليمونتير نيغ الا قد يحز لا كريمنيا. فوالا اتنجرف، ومن بعد دقي غدوس ادسا غادي يزمغ لي بانانيا تيزمغ هكا تي مدورين. ومن بعد ندم نفس تليمت انس قدره كي شي طحن الليمي لي بانانيا اكنو توغال نتالا تي فيركانين. قلت لكم نديروا لهم شويه تاع الليمون لهذا البنان باش ما يكحلناش. فوالا، ودوكا راهم طابوا هذوك لي ميني تارتولات وهذيك لا تارت الكبيره، دوك نحيهم. فوالا جو في لي ديمولير. هاث انا مشيت فغد بيان دوغي، خرجوا طيبين الله الله، خرجوا دوغي. هذا تنمشي كتستوالي. فوالا نحي لهم هذا لي مول ونحطهم هنايا في هذا البلا. فوالا، ودوكا نجيو فوالا ونكملوا هذيك الكريمه. فوالا نجيبوا هذيك الكريمه اللي حطينا على جهه، وقلت لكم درنا لها البابيي الفيلم اليمونتير بلوتو ولا بابيي فيلم، كل واحد كيفاش يقول له. فوالا دوكا نديروا 3 ملاعق تاع بودره الشانتيي، ونزيد ملعقه صغيره تاع لافاني، نخلط كلش. ومن بعد نزيد لها ملعقه صغيره تاع لا مارغرين. ني كنت ادنا ويثو لا كريمنيا اسنانو 3 غنجاوين لا بودر شانتيي، اسنانو غنجاو ثمشطوح لافاني، اسنانو غنجاو ثمشطوح لا مارغرين، نخلط كلش. فوالا تاني واش حبيت نقول لكم، الا ما عندكمش لا بودر شانتيي في الدار تقدروا تستغنوا على هذه المرحله، تقدروا ما ديروش لا بودر شانتيي، تخلوها برك هكاك كريم باتيسير بدون اضافات. انا متوفره عندي في الدار وزدتها. ني كنت دما وقت دوجي دايره لا بودر شانتيي وخام سي با لا بين تسرم زعما تسجمت كان كنيا ذلا كريمه كنيت ما كنيا تزيد يثورد ناس ديكوري لي تارت لا تاكينا اكو لا تارت كي ثم قرانت لي تارت لا تاكي ثم شطاح نخدم 3 بنانين اتنديكوري السنت، ومن بعد يتنصفا ياكي نخدم شي طحن كاوكاو مات مقران تاكي نخدم كاكي لي رونديل كي لي بانان توت اوتور كاكي سي دي سيركل نخدم الا ما نكفاثن. ومن بعد ذي تنصفاني شاك سنة بنانين نخدم شي طحن كاوكاو ذي تنصفاني اي اون بلوس نخدم ذي تنصفاني اوسي. فوالا ذي الغوني نتنصفان نخدم شي طح ذا كاوكاو اكني ما تنتت نحس يوسقر مشنين كاوكاو. نزيدو هذيك لا جولي فوق هذيك البنان باش تعطي لها لمعان وذوق رائع. ني كنت نخدم لا جولي سوفلات بنانينيا اكنست ديفك اون بيل بريونس سي ان تري بون غو. اوسي شوفي راك تديني ثين نسعر لا جولي كخام تزمرم تخدم ذا لا جولي دغمور لا جولي تستخدم مثل لا كونفيتور. قلت لكم الا ما متوفرش عندكم لا جولي تقدروا تستخدموا لا كونفيتور au lieu la gelée. Voilà. نمشي دفغنت ثورا اتسواليم تمشي دفغنت. فوالا هاهم لي كيفاش خرجوا هذوك لي تارتولات و لا تارت او بانان تاعنا
خرجوا هايلين فريمون. هذيك لاباط تاعهم كروستيونت، سي تري تري بون، سي ا ايسيي. فوالا ان شاء الله عجبتكم هذه الوصفه تاعي تاع اليوم، وان شاء الله كنت خفيفه عليكم. ما تنسونيش ابونيفو، لايكي، كومونتي، وفعلوا الجرس لكي يصلكم كل جديد. ويتتم ثلاث لايك نكون تاكل لي كومونتير نكون تيصفراحن جير كنتي لهنا الخير. Et à la vidéo prochaine, Inch'Allah. Bye bye.